وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. ما شاء الله إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. ما شاء الله. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. سبحان الله. وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين. سبحان الله. سبحان الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون فاصدع بما تؤمر. ما شاء الله. سبحان الله ما شاء الله. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله.
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر سبحان الله فسوف ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون سبحان الله فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين سبحان الله سبحان الله ما شاء الله واعبد ربك حتى يأتيك اليقين سبحان الله فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين بسم الله الرحمن الرحيم أتى आवाज ओपन कर ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك
سبحان الله سبحان الله تردد خليها من تردد आवाज थोड़ी ऊपर कर आवाज ऊंची कर देना سبحانه وتعالى عما يشركون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده سبحان الله أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. سبحان الله سبحان الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. سبحان الله علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. سبحان الله ما شاء الله. إن إلى ربك الرجعى. سبحان الله ما شاء الله. لا إله إلا الله. الله نعم ما شاء الله. والله أكبر.
ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد.